عليكم، مرحبا بكم في قناتي لي روسيت فاسيل دو عسله. اليوم راح ندير لكم لا بات فويتي تاع لي بروفيسيونيل، تاع لي باتيسيي اللي يخدموا بها لي باتيسيي ولي بولونجيي وكامل. اليوم راح لي ميزور شنو هما، ندخلوا مباشره لي زانغريديون. عندنا كيلو فرينه، عندنا باكي تاع زبده التوريق، وعندنا الملح، عندنا الزيت، وعندنا باش الماء باش نلمو هاد لاباط. كاين اون استيوس نوريها لكم، زعما باكي تاع الزبده ديالك خدمتي منه، زعما نقصتي منه شويه، نقولوا قاعد فيه واحد 400 غرام ولا 450، توزني هاد المورسو تاع الزبده اللي نحيتي منه، توزنيه نقولوا لقيتي فيه 400 غرام. واش ديري الدوبل ديالو تاع فرينه، فهمتي؟ الدوبل تاعو تاع فرينه معناتها 800 غرام تاع لا فارين. هادي اللي تحصل، نقولوا حبت دير لاباط فويتي مي الزبده لقات بلي ناقصه، هذا ما كان توزنها والدوبل تاعها فرينه. ندخلوا دركا في تحضير العجينه تاع لاباط فويتي. هنا واش نديروا؟ الحاجه الاولى نغربلوا الفرينه كاش تخشى، كاش عفسه عيانه ولا خاطر كي نكونوا نحلوا في لاباط اي حاجه تبان. فوالا نكملوا كامل الفرينه ونولي. بعد ما غربلنا الفرينه نزيدوا الملح، ما نكتروش، شوفوا هكذا الملح، باسكو الا حبينا نديروها مالحه سي بون، الا حبينا نديروها حلوه ما لازمش تكون مالحه بزاف، باسكو نخدموا بها مالح وحلو. بون شوفوا انا غربلنا، شوفوا الحجر اللي في الملح هذا اللي ما لازمش تاني. دوكا نخلطوا هادوما ونزيدوا الزيت. فوالا نخلطوا هاد لي زانغريديون، الملح والفرينه. الزيت هنايا نزيدوا 4 مغارف في الكيلو تاع الفرينه، 1 2 3 4 مغارف معمرين مليح. دوكا مباشره نزيدوا الماء هكذايا. ما حبيتش نكوبي لا فيديو باش تشوفوا بلي زيتاب. الماء ديريكتومون فوق الزيت ونبداو نخلطوا في الوسط برك هكذايا. هكذايا ما لازمش تكون لاباط تكون طريه، لازم تكون شاده روحها شويه هكذايا. ونزيدوا بالعقل هكذايا حتى نكملوا، حتى تتلم لنا العجينه. فوالا دوكا نكوبي لا فيديو باش ما نطولش عليكم. لمينا العجينه، بعد ما لمينا العجينه شوفوا تجي يابسه شويه، نديروها نخدموها شويه برك هكذا قسمه باش تولي اوموجين، شي جهه طريه وجهه يابسه. غير لموها ما تندلكش، ما تدلكوهاش. دوكا واش نديرو؟ نرجعوها في الليان تاعها اللي لمينا فيه ونخلوها ترتاح واحد 15 مينوت ونولوا ليها. نحطوها بيان سور بالسيلوفان ولا بساشي اليمونتير هكذايا، سينو باش ما ديرلناش القشره هذيك من فوق. كيما قلت لكم 15 مينوت ونولوا ليها. بون هنا بعد ما راهي ارتاحت نحوها. فوالا نحوها، نديرو شويه فرينه في لو بلان دو طرافاي هكذايا. نزيدو شويه من فوق، شويه ما تكتروش. دوكا نحلو نديرو لها كي الجناحتين. فوالا هكذا نزيدو من شوفوا تبقى هذه خشينه هنايا، شوفوا كيفاش لا ماس اللي قعدت في الوسط. دوك واش ندير؟ نحكم الزبده ديالي ونرابيها من فوق. علاش نرابيها؟ باش تجيني سهله كي نكون نحل، فهمتوا؟ انا عدت ندير هاد الطريقه باش تجيني سهله برك، ماهيش زعما حاجه امبورطونط. تقدروا تبلاطيو الزبده وديروها في الوسط،
مي انا ندير هاد الطريقه باش تجيني سهله. شوفوا هنايا راني رابيت سي بون، غسلت يديا بيان سور من الزبده. دوك واش نديرو، نحكمو هكذا ونغطو، نزيدو شوف نزيدو نكسلو هذه مليح ونغلقو هكذايا، نزيدو هذه تاني نكسلوها ونغلقو، ونزيدو هذه تاني نكسلوها ونغلقو. فوالا تحصل نطلقوا عليها كي البريه. دوك واش ندير، نفارين جو فارين مون بلون دو طرافاي كامل هكذا كيما راكم تشوفوا. فوالا ونحطوا لاباط تاعنا هنايا. دوك نسقم لا كاميرا باش تقدروا تشوفوا مليح كيفاش ندير لو فيتاج. دوك واش ندير، نسكر مليح الفرينه من تحت باش ما تلصقش، نزيد جو سو بودر شويه لا فارين من فوق. الحاجه الاولى اللي نديرها هاد لو جيست هكذا هكذا، فوالا نزيد من تحت نرفدها ونسقم لا فارين من فوق من تحتها باردون، ونبدا نحل بهذه الطريقه. فوالا شوفوا انا عندي الحل الصغير ما يساعدنيش، هذا اللي ساعدني. فوالا هكذا، هاد لي بول ما تخافوهمش، فتحوهم وعاودوا لموا العجينه او ميم طون تسقموا كاش تجيها معوجه ولا. ثاني عندي دي بول هنايا نفتحوا ليهم، كي تشوفوا العجينه حصلت تعاودوا تروليوها على الحلال هكذايا، وتعاودوا تجمعوا لا فارين تزيدوا تسبودريو. فوالا وتعاودوا وديرولي لاباط تاعكم وتزيدوا نحلوها. تعب شويه هي لاباط فايتي، تتعبوا شويه فيها مي النتيجه راح تكون هايله. دوك واش نديرو كي حلينا هكا، ننفضوا اي زياده تاع لا فارين باسكو لا فارين الا كانت في بين الطبقات راح تعطل لو ديفلوبمون تاع لاباط في الفور. نحكموا ابوبري سينا، نحكموا ابوبري لو ميليو تاع لاباط تاع هاد لو روبون هذا، نقولوا هنا لو ميليو حنا ندناو بواحد الشبر هكذايا، ندناو نحكموا لاباط تاعنا الخط اللي درناه، نزيدو راح يكون جهه كبيره على جهه هكا باش كي نكونوا نحلو ما تتعوجش. فوالا سيو ديروها مستقيم، نحو هاد لا فارين زياده. الا كان عندكم ان بانسو خير هكذايا، دوك نجيب ان بانسو ونوريكم خير. فوالا شوفوا البانسو تاع هدايا هذه النوعيه راح ينحي لكم كامل لا فارين لو سوربلو هذا اللي راهو هنايا. جامي تخلوا الفارينه بين الطبقات، جامي. فوالا نقوها مليح. فوالا مراه كي تمسوا ما كاين حتى فارينه ونطبقوها. فوالا شوفوا واش درنا، طبقنا هاد الجهه بعد طبقنا هاد الجهه ومن بعد نزيدو هاد الجهه هكذا كي الكتاب هذا يعيطولو دوبل تور. معناتها هنا رانا درنا زوج دورات في ضربه. واش نديرو باش ما نتلفوش، نديرو بصباعتينا هكذا. فوالا نوريكم خير هكذايا. فوالا نديرو زوج، معناتها هنا رانا درنا دو تور. انا دوك واش ندير، شوفوا بعد ما رانا كي طبقنا هكذايا، شوفوا لو بلي وين راهم منا. حنا واش نديرو باش نبداو نعاودو نحلوها المره الجايه بور لي دو تور اللي موراهم، نعاودو ندوروها هكذا. لازم الحلان يولي بهذه الجهه. فوالا نحلو دائما
لي بلي نحلو جهه لي بلي. فهمتوني واش حابه نقول؟ صافي دركا كي دورناها نحلو هكذا في هذا لو سونس. فهمتوا دركا؟ فوالا دركا نحلو في هذا لو سونس هكذا. فوالا دوكا نتوما الا شفتوها شويه راهي تجيكم صعيبه في الحله نخلوها ترتاح واحد 10 مينوت ونعاودو نولو ليها. مي انا راهي نشوف فيها راهي مليحه، نكمل في الحلان كامل كيما درنا المره الاولى. فوالا نحلها نعاودو الفرينه دائما تنشف من تحت، نعاودو نروليوها، نجيبو لافارين اللي من ونزيدو شويه ونعاودو نحلوها هكذا. فوالا هذه الطريقه تاع لي باتيسيي، هذه هي ميم في لوروب وين حبيتي، هذه هي الطريقه تاعهم تاع لاباط فيتي. نسيو نساووها كامل باش تجينا كامل في شويه مستقيم مستطيل مستقيم الضلع. فوالا دوك واش ندير كيما درنا مع الاول، الوسط ندناو عليه بشبر ونطبقوه هكذايا ونزيدوه هنا. فوالا دوكا نعاودو نطبقوها هكذايا، نزيدو نحو هذاك لو سوربلو تاع لا فارين باش ما ييبسش. حنا شحال درنا؟ 2 4 معناتها هنا رانا درنا 4 لي طور في ضربه. دوكا نعاودو نفس العمليه، هذا هو لو 6 طور خلاص. دوك كي نعاودو نحلوها ونعاودو نطبقوها ونديرو لو دوبل طور هدايا معناتها هذا لو 6 طور. دوك نديرو ونرجع لكم. فوالا لاباط تاعي هاني كملتها، شوفوا واش درنا هكذا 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 6 طرو معناتها 6 طور 7 دورات. دوكا هنا لي بخيت باش نخدموا بها اي حاجه تحبوا تقسموها، تحبوا تكونجليوها، تحبوا تخدموا بها كيما حبيتوا. دوكا نقسمها ونحلها تاع الحلان تاع نخدموا فيها بها بيتزا كوفير ولا دي مونشون ولا واش حبيتوا. دوكا انا درت لكم لا فيديو تاع لا بات فيتي سبيسيال بات فيتي. لي بروشين فيديو ان شاء الله كل مره واش ندير لكم باسكو لا بات فيتي راهي ان انفيني ديري بها العجب. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نكون خفيفه عليكم. وسلام. برك نسيت ما قلتها لكمش انك تغطيها ما تخليهاش يضربها الريح. دوك انا هذه واش ندير لها، نلمدها في السيلوفان ونخبيها. الا حبيتي ديريها في فريجيدار ديريها، سينو ميم الا باش تخدمي بها دوك غطيها، سينو دير لك واحد لاكروت من الفوق اللي من بعد ما تجيك الشابه كامل في الطياب. هذه هي وسمحوا لي على هذه المقاطعه.